شوفوا في les produits financiers les revenus de portefeuille titres بحالاش بحال les dividendes بحال les réserves mises en distribution بحال les bons de liquidation بحال les sommes prélevées sur le bénéfice pour l'amortissement de capital يعني فاش كنبغيو نقسمو الكابيتال et les sommes prélevées pour les bénéfices sur les bénéfices pour le rachat d'actions يعني فاش كنبغيو نديرو l'augmentation de capital les dividendes كيستافدو من واحد لاباتمون de 100% علاش حيتاش ديجا كيكونوا تقطعات عليهم واحد الغوتوني على سورس ديال 15%. Ils ont déjà subi واحد الغوتوني على سورس دو 15% libératoire de l'IS. إلا عقلتو على tableau de répartition de résultats اللي كنا شفناه في الكونطات سوسيتي كنا كنحسبو واحد 15% ديال لي تي بي ا لا تاكس سور لي برودوي داكسيون. هذيك هي لا غوتوني على سورس. باغ اكزومبل كتكون شي شركه شاريه دي زاكسيون في شركه اخرى مثلا سي اش شاريه لي تيتر في اتصالات المغرب فاش غتبغي تعطيها اتصالات المغرب لي ديفيدون ديالها غتقطع لها واحد 15% ليبيغاتوار د لياس ب 15%. هادشي علاش في لا سوسيتي اللي كتكون عندها ديك لي تيتر كنعطيوها واحد لاباتمون 100% حيتاش ديجا كتكون تقطعات لها عليهم واحد 15% ديال تي بي ا. دونك ماشي كنعفيوهم مي غير باش نيفيتيو لا دوبل امبوزيسيون. عندنا لي بوني د ليكيداسيون. هاد لي بوني د ليكيداسيون فاش كدير الشركه فايت وكنبيعوا لي زاكسيون كنبيعوا لي زاكتيف ديالها باش نخلصوا للناس الكريدي ديالهم ابري فاش كتبقى واحد لا سوم دارجو كنفرقوها على لي زاكسيونير. هذاك الغوليكا كيتسمى لو بوني د ليكيداسيون. هاد البوني د ليكيداسيون حتى هو كيستخدم واحد لاباتمون 100%. عندنا لي ريزيرف ميزون ديستريبيسيون يعني فاش الشركه كتهز من لي ريزيرف ديالها وكتفرق على لي زاكسيونير ديالها دي ديفيدون اكسيتيرا. Et le principe qui est appliqué à les sommes prélevées sur le bénéfice pour l'amortissement de capital et à les sommes prélevées sur le bénéfice pour le rachat d'actions. Pour les intérêts et les produits assimilés, on met tous les revenus de placement à caractère fixe, tels que les intérêts de prêt accordés par la société, la rémunération des comptes bancaires, les intérêts des obligations, des bons de trésor, des bons de caisse, etc. Les intérêts et les produits assimilés sont soumis à la retenue à la source de 20% au titre de l'IS opéré par l'organisme distributeur. Et 20%, هاد لا غوتوني على سورس ديال 20% نون ليبيراتوار يعني هاد لي زانتيغ خصهم يديكلاراو بالمونطون بروت ديالهم ماشي بالنيت. اي ابري ديك لا غوتوني على سورس يعني ديك المونطون اللي قطع ليه لورغانيزم ديستريبيتور كوم غوتوني على سورس يعني فاش كيعطيني لي زانتيغ كيقطع ليه واحد البارتي د الغوتوني على سورس هي ديال 20% كيعطيها لليطا باش كان ايفيتي لا دوبل امبوزيسيون. ديك لا سوم اللي تقطعات لي ديجا كندير لها لامبيتاسيون على ليس اون طونكو كريدي دامبو باش كان ايفيتي هاد لا دوبل تاكساسيون. يعني في لي زيكزارسيس الا قال لي بلي الكونطابل دار لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لي زانتيغي بالمونطون بغيت ديالهم بالمونطون بروت يعني ما عندي حتى شي مشكل. هنا غندير غير سينيالي اي ابري غندير لامبيتاسيون د الغوتين على سورس فاش نجي نحسب ليس. مي الا قال لي بلي الكونطابل دار لونغيسترومون ديال لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لا غوتين على سورس بالمونطون نيت ديالهم كان غي انتيغري كندير لا ريانتيغراسيون ديال لا غوتوني على لا سورس اي ابري كندير لها لامبيتاسيون على ليس باش كنيفيتي لا دوبل تاكساسيون. عقلوا على هاد لي زانتيغي حيت كتحطوا بزاف في لي زيكزارسيس. عندي لي زوتر روفوني فينونسيير بحال لي غان شونج بحال لي زيكار د كونفيرسيون باسيف. هاد لي غان شونج يعني سويت ديك لوطو تشونج اللي كيتشونج سوا كيطلع سوا كيهبط كيكون عندي دي غان شونج. عندي لي زيكار د كونفيرسيون باسيف. هاد لي زيكار د كونفيرسيون باسيف هما دي غان لاتونت يعني غير دي غان بوتونسييل مازال ما دارتش ليهم لا رياليزاسيون يعني افيكتيف مي واخا هكاك كيكونوا امبوزابل او تيتر دو ليكزيرسيس دو لور كونستاتاسيون.